بعد انتهاء المسيرة الخطر للشام واستراحة الجيش لمدة ليلة كاملة، أصدر خالد بن الوليد الأوامر في اليوم التالي باستكمال المسير فورا نحو منطقة سوى حتى يلحق الجميع بألوية المسلمين المنتشرة في جنوب الشام سريعا. ويبدو أن الجيش كان يمني النفس بالراحة لمدة يوم آخر، ولكنهم عندما رأوا قائدهم يسير وسط الصفوف ويحمس الجميع على استكمال رحلتهم، دب النشاط في هؤلاء الجنود ونسوا ذكريات المسير الخطر، وقاموا فورا بتنفيذ أوامر خالد رضي الله عنه. بدأ خالد المسير مع 9000 مقاتل في الصباح نحو منطقة سوى، وفي ذلك الوقت كان يرتدي درعا من الزرد أخذه من مسيلمة الكذاب عندما انتصر عليه في معركة اليمامة، وكان يرتدي فوق خوذته عمامة حمراء وتحت الخوذة قلنسوة حمراء بها بعض الخطوط السوداء، وكان يحمل في يده راية سوداء والتي أعطاها له النبي عليه الصلاة والسلام في إحدى الأيام قبل وفاته. وبعد منتصف النهار بقليل وصل الجيش إلى منطقة سوى وتزود بالماء من تلك الواحة بعدما قضى على المقاومة البسيطة بها، وواصل بعدها مسيرته حتى وصل إلى مدينة أرك، وكانت هذه المدينة محصنة ويدافع عنها بعض من العرب النصارى تحت قيادة قائد من الروم. فأمر خالد بالانتشار وفرض الحصار على الحصن بعدما لجأ الجميع إليه. ويبدو أن خالد قد أدرك مدى الشهرة التي وصل إليها عندئذ، ففي تلك المدينة كان يعيش رجل كبير في السن يعلم بأحوال العالم والأخبار في مختلف البقاع. فلما حاصر جيش المسلمين الحصن، سأل هذا الشيخ أحد الرجال عما إذا كان هذا الجيش يحمل راية سوداء وقائده يرتدي قلنسوة حمراء تحت خوذته. فلما أكد من شاهد الجيش تلك الأوصاف، قال هذا الرجل: إياكم ومحاربة هذا الجيش. فاستمع الجميع لنصيحة هذا الرجل الحكيم، وعرض قائد الحامية البيزنطي التسليم، واندهش من شروط المسلمين السلسة، فقد كان سينعم الجميع بحرية دينهم وبالراحة في مدينتهم، بالإضافة إلى الحماية مقابل مبلغ بسيط من الجزية. فتم توقيع العهد واستراح الجيش خارج الأسوار في تلك الليلة. في صباح اليوم التالي استكمل الجيش مسيرته حتى وصل إلى مدينة تدمر، وكانت تلك المدينة تضم أعداد كبيرة من الروم. فأحاط خالد بالمدينة حتى خرجت له جموع الروم في سرعة كبيرة، ودار بين الطرفين قتالا عنيفا. ووضح منذ تلك اللحظة أن رحلة الشام لن تكون سهلة أبدا على جيش المسلمين، فقد سقط 5 من جيش المسلمين، من بينهم 4 إخوة خلال ذلك القتال العنيف. فصاح خالد في صوت جهوري وقال: يا أهل الإسلام، الشدة الشدة. فتحمس الرجال واندفعوا يسددون الضربات المتتالية نحو جيش الروم، واستطاع خالد الانقضاض على أحد قادة الروم وضربه ضربة محكمة على رأسه وقتله فورا. فازدادت خسائر الروم وقرروا فورا الانسحاب داخل المدينة، فاندفع الجميع في اتجاهها حتى وصلوا إليها وأغلقوا الأبواب فورا أمام المسلمين. بعد وقت قصير ركب خالد فرسه مع بعض من أصحابه ودار حول المدينة حتى يتفقد دفاعاتها، فقد كان يريد أن يضم المدينة سريعا ويتوجه في الحال إلى ألوية المسلمين التي تنتظره، ولكنه لم يرى أي مجال لاختراقها، فقام بالتقدم نحو سورها وصاح بأعلى صوته وقال: والله يا أهل تدمر، لو كنتم في السحاب لاستنزلناكم بإذن الله عز وجل، غير أني أريد المسير إلى أصحابي المقيمين بالشام، ولا بد لي من السرعة إليهم، ووالله إن أنتم لم تصالحوني هذه المرة لأرجعن إليكم ولأدخلن عليكم مدينتكم ولأقتلن مقاتلتكم، وقد أعذرت إليكم وأنذرتكم، وأنا خالد بن الوليد، ولعلكم قد سمعتم باسمي. أثارت كلمات خالد بن الوليد الضجة داخل المدينة، وكان لها وقعا كبيرا على من بداخلها. فلما انتهى من كلماته وبدأ في العودة نحو جيشه، حدث ما توقعوا، فقد صاح الرجال بداخل المدينة بعد الاستماع لكلامه، ونادوا عليه وطلبوا منه الرجوع للمصالحة. فتمت المصالحة بين الطرفين وتم توقيع الاتفاقيات، وانطلق فورا خالد رضي الله عنه لمتابعة المسيرة. اتجه خالد وجيش المسلمين بعد ذلك إلى القريتين، ووجد هناك مقاومة من أهلها، ولكنه استطاع الانتصار عليهم وضم مدينتهم سريعا، وتابع بعدها المسير نحو حوارين. وكانت هذه المدينة تشتهر بكثرة عدد المواشي، فتوقف بها المسلمون
للتزود بالعدد الذي يكفيهم منها، ولكنهم في خلال انشغالهم بجمع الماشية فوجئوا بقدوم مدد من مدن بعلبك وبصرة، فأمر خالد الجيش بالاصطفاف سريعا، وخرج في 200 فارس وتقدم سريعا نحو المدد القادم من بعلبك، والتحم الفرسان معهم في عنف شديد حتى استطاعوا كسر شوكتهم وأجبروهم على التراجع داخل المدينة في خلال ساعة واحدة. ثم انطلق بعدها ابن الوليد مع فرسانه نحو المدد القادم من أهل بصرة، وهاجمهم بعنف شديد حتى تكرر الأمر وأجبرهم على التراجع والاحتماء داخل المدينة. فلما رأى أهل المدينة حلفاءهم وهم ينسحبون تجاههم، خرجوا من المدينة وحاولوا إلقاء الأسهم نحو فرسان المسلمين، فانطلق خالد مع كتيبة الفرسان سريعا نحوهم، وقام بتسديد الضربات تلو الأخرى لهم حتى انكسرت عزيمتهم وعادوا سريعا داخل المدينة من جديد. استمر الحصار على المدينة لمدة من الزمن، وبعد وقت قصير قام أهل المدينة بالخروج وحاولوا الالتحام مع جيش المسلمين مرة أخرى، ولكن ما أن بدأ القتال حتى وضح لهم أن لا طاقة لهم بجيش المسلمين وأن الهزيمة قادمة لا محالة، فقاموا فورا برفع الراية البيضاء وأعلنوا استسلامهم لخالد بن الوليد. سيطر خالد على مدينة حوارين وقضى على أي مقاومة بها، ولكنه كان يعلم أن الطريق لا يزال طويلا للوصول إلى أصحابه، ولذلك أمر في اليوم التالي الجيش بالمسير فورا نحو الجنوب في اتجاه دمشق. وبعد 3 أيام وصل خالد إلى ممر، ووقف خالد على أعلى جزء من الممر ووضع رايته السوداء المشهورة عليها، والتي كانت تخص النبي عليه الصلاة والسلام في يوم من الأيام. وظل خالد في مكانه لمدة ساعة كاملة ينظر إلى جمال غوطة دمشق ويضع الخطة القادمة، وبعد ذلك أصدر الأوامر للجميع بالتحرك فورا والاتجاه إلى مرج راهط. مدينة مرج راهط كانت مدينة غسانية كبيرة على الطريق إلى دمشق، وفي ذلك الوقت كان الغساسنة يحتفلون بعيد الفصح داخل المدينة، فكانت الاحتفالات منتشرة في كل مكان. ورغم ذلك لم يكن الغساسنة غافلين عما يحدث، فقد وضعوا قوة أمام المدينة أسفل الممر حتى تصد أي هجوم عليهم، ولكن تلك القوة لم تستطع أن تصمد أمام اندفاع فرسان المسلمين السريع. فما أن نزل خالد والفرسان من أعلى الممر حتى اندفعوا سريعا وسددوا الضربات تلو الأخرى نحو تلك القوة، وأجبروهم على الانسحاب سريعا نحو المدينة، فأغار المسلمون على المدينة واستطاعوا السيطرة عليها في وقت قصير وضمها من الغساسنة. وكان ذلك في اليوم 19 من صفر في العام 13 هجريا. في اليوم التالي أمر خالد سرية من جيش المسلمين بالهجوم على غوطة دمشق وإخضاعها في الحال، ولكن ما أن انطلقت تلك القوة حتى وصلت إليه الأخبار بأن وضع المسلمين في مدينة بصرة كان في غاية الخطورة، ولذلك قرر أن يؤجل الاتجاه إلى الجابية والالتحاق بلواء أبي عبيدة، وقرر أن يسير سريعا إلى بصرة لنجدة المسلمين هناك. في تلك الأثناء كان لواء شرحبيل بن حسنة البالغ 4000 مقاتل يتواجد بالقرب من مدينة بصرة المنيعة، فقد أرسله أبو عبيدة بن الجراح نحو تلك المدينة لإخضاعها قبل وصول خالد بن الوليد إليهم. وكان بالمدينة بطريق روماني عظيم الشأن عند الروم، وأهل المدينة يدعى روماس. وعندما جاءت إليه الأخبار بوصول لواء شرحبيل بن حسنة أمر بانسحاب جميع القوات إلى داخل الحصن، وقام بالخروج بنفسه والتقى مع شرحبيل خارج أسوار المدينة، فدار بين القائدين حوارا طويلا، وعرض عليه شرحبيل بن حسنة إحدى ثلاث: إما الإسلام أو دفع الجزية أو القتال. فطلب منه روماس مهلة للتفاوض مع أهالي المدينة وعاد إليها سريعا. فلما عرض الأمر على أهالي المدينة والجنود البيزنطيين وجدهم في شدة التصميم على قتال تلك القوات الآتية من شبه الجزيرة العربية، ورفضوا الخضوع أو الاستسلام بأي شكل، فعقدوا جميعا العزم على القتال والقضاء على المسلمين. لم يحدث شيئا لمدة يومين، ولكن في اليوم الثالث بدأت القوات البيزنطية تخرج من الحصن وتصطف استعدادا للمعركة مع لواء المسلمين. وكانت القوات البيزنطية في ذلك اليوم تبلغ 12,000 مقاتل، أي أكثر من ضعفي لواء المسلمين. فوقف شرحبيل بن حسنة وبدأ يحمس جنود المسلمين ويلقي عليهم بعضا من آيات القرآن الكريم لإثارة عزيمتهم. وعندما فرغ من ذلك انطلقت إشارة القتال،
واندفع كل جيش تجاه الآخر. التحم الطرفان ببعضهما البعض بمجرد بدء القتال، ورغم التفوق العددي للجانب البيزنطي إلا أنه لم يستطع أي طرف تحقيق نجاح بارز على الطرف الآخر، فاستمر القتال بينهما لمدة ساعات دون أي تغيير. ولكن عندما أتت الظهيرة بدأ يظهر التفوق العددي للروم على المسلمين، ففي خلال القتال لاحظ القائد البيزنطي علامات التعب على جنود المسلمين نتيجة لمحاولتهم في صد هجوم الروم عليهم، فأمر فورا الفرسان بالتقدم وتطويق أجنحة المسلمين من كل جانب. فبدأ الفرسان في الانتشار سريعا على الأجنحة والعمل على ذلك، فلما شعر جيش المسلمين بالخطر الذي يحيط بهم استماتوا في القتال حتى يمنعوا جيش الروم من تطويقهم والقضاء عليهم. ولكن مع مرور الوقت استطاع الفرسان البيزنطيين كسب المزيد من الأرض والضغط على أجنحة المسلمين شيئا فشيء، وكان من الواضح أنها مسألة وقت قبل أن يسقط جيش المسلمين وينتصر الروم عليهم. فرفع شرحبيل بن حسن يده ودعا الله بصوت عالي أن ينصر جيش المسلمين على أعدائهم، واستمر الجيش في الانكماش وبدا أنه في طريقه للهلاك. ولكن في هذه اللحظات العصيبة انطلقت فجأة صيحات عالية من مكان بعيد، ولاحظ المتحاربون قوة هائلة من الفرسان تعدو سريعا في اتجاه الجيش، وهي تثير الرمال والغبار التي تركض عليها. واستمعوا جميعا لصيحات قائد هذه الكتيبة وهو يقول: يا شرحبيل يا ابن حسنة، أبشر النصر لدين الله، أنا الفارس الصنديد، أنا خالد بن الوليد. فانتشرت صيحات التكبير بوصول خالد بن الوليد وفرسان المسلمين، وراقب الجميع الرايات الإسلامية وهي تتوافد على المكان بكثرة. فانتشر الذعر وسط الروم، وأمر القائد البيزنطي جيشه بالتراجع سريعا داخل المدينة وإغلاق الأبواب قبل اجتماع ألوية المسلمين معا. وفعلا ما هي إلا لحظات حتى كان جميع المقاتلين البيزنطيين يحتمون داخل أسوار المدينة، وقاموا بغلق جميع الأبواب أمام المسلمين. كان خالد بن الوليد على مسافة ميل من مدينة بصرة عندما سمع بانطلاق القتال بين الروم والمسلمين خارج أسوار المدينة، فأمر فورا فرسان المسلمين بامتطاء الخيول والركض سريعا تجاه المدينة حتى يلتحقوا بلواء المسلمين وينصروه. واستطاع بالفعل أن يصل في الوقت المناسب قبل أن يتعرض ذلك اللواء للتدمير، فأقبل المسلمون يسلم بعضهم على بعض، والتقى شرحبيل مع خالد بن الوليد، والذي تفاجأ بشدة من قلة عدد اللواء الخاص به وإقباله مع ذلك على المغامرة والالتحام مع تلك القوة الكبيرة من الروم. فأخبره شرحبيل أن تلك كانت أوامر أبي عبيدة بن الجراح، فقال خالد أن أبا عبيدة رجل خالص النية، ولكن تنقصه بعض الحنكة الحربية في تلك المواقف. وأمر بعدها الرجال أن يلتزموا الراحة والإقامة في مكانهم في ذلك اليوم. في صباح اليوم التالي بدأت القوات الرومانية تخرج من جديد من الحصن بعدما رأت أن أعدادهم تماثل تقريبا أعداد جنود المسلمين، وكانوا يريدون أن يستغلوا إرهاق خيول وفرسان المسلمين من التنقل السريع. فلما شاهد خالد بن الوليد تقدمهم أمر الجميع بالاصطفاف فورا في وضعية القتال، وقام بتعيين رافع بن عميرة كقائد على الجناح الأيمن للمسلمين، وضرار بن الأزور كقائد على الجناح الآخر، واستلم بنفسه قيادة منتصف الجيش، ووضع قوة صغيرة في المقدمة تحت قيادة عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق. وعندما وقف خالد بن الوليد لإلقاء الخطبة على الجنود خرج فجأة من صفوف الروم فارس عظيم ويلبس درعا مرصع بالذهب والياقوت، وتقدم حتى أصبح على مسافة بين الجيشين، وصاح عندئذ وقال: أنا أمير بصرة، أين أميركم؟ فخرج له خالد بن الوليد وتقدم حتى أصبح على بعد خطوات منه. وبعد أن عرف القائد نفسه لخالد بن الوليد وأخبره أنه روماس أمير المدينة، دار بين الرجلين حوارا طويلا أخبره فيه روماس أنه قرأ الكتب القديمة ويعلم بقدوم نبي في آخر الزمان اسمه محمد، وسأله عدة أسئلة عن الإسلام. فلما أجابه خالد بن الوليد على كل أسئلته أعلن روماس إسلامه في الحال، وقال أنه على استعداد للعودة ودعوة أهل المدينة للإسلام. ولكن خالد أخبره أن أهل المدينة سيقومون بالغدر به وقتله لو قام بذلك، فاتفق سويا أن يتظاهر بالعراق على أن يهزم خالد بن الوليد القائد البيزنطي، والذي سيعود بعدها إلى صفوف جيشه ويدعوهم للاستسلام. وفعلا
قام القائدان بتنفيذ تلك الخطة، وعاد روماس إلى صفوف الجيش ونادى فيهم بالاستسلام لأن لا طاقة لهم بالعرب والمسلمين. فاستاء بشدة الجنود البيزنطيين من ذلك الأمر، وأجبروا روماس على العودة إلى قصره بداخل المدينة حتى ينتهوا من قتال المسلمين، وقاموا بتعيين قائد آخر عليهم يدعى ديرجان. فتقدم هذا الرجل وطلب النزال مع خالد بن الوليد، ولكن قبل أن يخرج خالد من جديد تقدم عبد الرحمن بن أبي بكر وطلب من خالد أن يترك هذا الرجل له، وخرج بالفعل من بين الصفوف بعد موافقة خالد بن الوليد، والتحم مع القائد البيزنطي في نزال عنيف. وحسب المصادر القديمة استمر القتال بينهما لمدة ساعة كاملة، وكل منهما يسدد الضربات للآخر، حتى استطاع عبد الرحمن بن أبي بكر من إسقاط سيف القائد الجديد، وكان على وشك قتله قبل أن يفر سريعا هذا القائد من المكان. فتسبب ذلك الأمر في إثارة الارتباك بين الصفوف البيزنطية، ولاحظ خالد بن الوليد ذلك الأمر، فأمر الجميع بالانطلاق والهجوم على جيش الروم. اندفع جنود المسلمين سريعا في حماس شديد نحو الروم، وقاموا بمجرد الالتحام معهم بتسديد الضربات تلو الأخرى لهم بكل ما أوتوا من قوة. ورغم نجاح الروم في صد هذه الضربات لفترة من الزمن، إلا أن أجنحة المسلمين استطاعت التفوق عليهم، وأسقطت العديد منهم صرعى على أرض القتال. وفي خلال تلك الأحداث قام ضرار بن الأزور بخلع الدرع الخاص به، وقام فورا بالالتحام مع الروم وهو عاري الصدر في شجاعة بالغة. وأمام كل ذلك الضغط اضطر البيزنطيون في آخر الأمر إلى الانسحاب والتراجع من جديد نحو المدينة وإغلاق الأبواب مرة أخرى. بعد فترة من الزمن استقر كل طرف على الجهة المتضادة من أسوار المدينة، وقام المسلمون بتفقد أحوال المصابين ودفن الشهداء في الاشتباك الأخير، والذي وصل عددهم إلى 130 فارسا. وبعدها أمر خالد بن الوليد بوضع الحراسة أمام الأسوار، وأمر بقية الجيش بالراحة مع البقاء في وضع الاستعداد للقتال. كان خالد بن الوليد مستغرقا في التفكير في خطة لاختراق الأسوار خلال الليل، عندما تفاجأ بحراس المسلمين يأتون بفارس ملثم ويخبروه أنه طلب اللقاء معه في أسرع وقت. فلما قابله خالد وجد أنه روماس القائد البيزنطي الذي أعلن إسلامه، فسلم عليه وأخبره روماس أنه يعلم طريقا يدخل به جيش المسلمين إلى المدينة عبر نفق معين تحت الأرض، وطلب منه أن يرسل معه مجموعة من الرجال الأشداء حتى يسيطروا على المدينة ويفتحوا لهم الأبواب. فأمر خالد بن الوليد عبد الرحمن بن أبي بكر أن يأخذ 100 من المسلمين ويذهبوا فورا مع روماس عبر ذلك النفق. وبالفعل تقدمت تلك الكتيبة لتنفيذ مهمة من أخطر المهمات في التاريخ، واستطاعت بالفعل الدخول إلى المدينة عبر ذلك النفق، وارتدى الجميع الدروع الرومانية التي زودهم بها روماس من القصر الخاص به. وقام عبد الرحمن بتقسيم الكتيبة إلى 4 أقسام، وأمرهم بالهجوم على الحراس وفتح الأبواب عند سماع صوت التكبير. فانتشر الجميع، وظل عبد الرحمن في مكانه للتأكد من وصول الجميع إلى المكان المتفق عليه. ولكن في خلال انتظاره أتى ديرجان القائد البيزنطي الآخر واستطاع التعرف عليه، ولكن عبد الرحمن بن أبي بكر كان أسرع منه واستطاع الانقضاض عليه وقتله بضربة محكمة من سيفه. وبعدها قام عبد الرحمن وأخذ يكبر في صوت عالي، وكانت هذه الإشارة المنتظرة. فانطلق أفراد الكتيبة في كل مكان يكبرون وهجموا على الحراس، واستطاعوا فتح أبواب المدينة في دقائق معدودة. وما هي إلا لحظات حتى اندفع جيش المسلمين سريعا إلى داخل المدينة، وضجت المدينة بأصوات التكبير في كل مكان. فانتشر الذعر وسط أهالي المدينة، وطلبوا جميعا الأمان، وقاموا بالاستسلام فورا إلى المسلمين. فأمر خالد بن الوليد المسلمين برفع السيف عن الجميع وأعطى الأمان لهم. قام أهل بصرة بتفويض أحد الزعماء لعقد الصلح مع خالد بن الوليد، ووافقوا على دفع الجزية للمسلمين ورضخوا لجميع شروطه. فتم بذلك فتح مدينة بصرة، أولى المدن الكبرى في الشام، وكان ذلك في اليوم 25 من شهر ربيع الأول من العام 13 هجريا. بعد استقرار الأوضاع بالمدينة، قام خالد بإرسال رسالة إلى أبي عبيدة بن الجراح وبشره بالانتصار وفتح مدينة بصرة، وأمره باللقاء معه في مدينة دمشق حيث سيتجه مع الجيش. وأرسل في نفس الوقت رسالة أخرى إلى خليفة المسلمين، وأخبره أنه في طريقه لمدينة دمشق،
وطلب منه الدعاء له ولجيش المسلمين. وبعد اطمئنانه لانطلاق الرسل بتلك الرسائل، بدأ المسير فورا نحو مدينة دمشق. خلونا نكمل المرة الجاية ان شاء الله، بس خلوني اقول لكم ان الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان انفذهم، فلو عجبك الفيديو ده يا ريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. اشوفكم المرة الجاية على خير ان شاء الله.